السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم خواتاتي حباباتي وصحاباتي؟ راكم ملاح؟ راكم غاية؟ الحمد لله. اليوم جبت لكم حلوة الطابع، حلوة زمان كيما نقولوا حنا في جهة الغرب، حلوة الطورنو، تجي خفيفة وهشيشة ومشقة ما شاء الله، تشربوها مع قهوة العشية. كيما راكم تشوفوا هادو هما المقادير، مقادير اقتصادية ماشي مكلفة بزاف ودير لكم كمية ما شاء الله. نبدو على بركة الله. هنا عندنا 3 بيض وزدت معاهم كاس تاع زيت ونزيدو كاس نتاع سكر كما راكم تشوفوا في الصورة، ونزيدو معاها la vanille. النكهة هنايا تنجمي ديري même كيما نقولوا حنا مبشور البرتقال، تنجمي ديري l'extrait كيما تبغي. انا هنا فضلت ندير la vanille ومبشور الليمون، الزيت تاع الليمون، وتنجمي تعوضيه بالبرتقال كيما قلت لك. كل واحد دروك الاذواق تبقى على حساب الرغبة. وخلطي بال fouet، خلطي غاية. هنا ال fouet ما ساعدنيش بزاف، رحت جبت ال batteur باش نربح الوقت au même temps يتخلطوا لي غاية. زدت هنايا نص كاس نتاع مايزينا وندخلها مع دوك المقادير بال fouet. هنا نبدا نستعمل غير ال fouet كما راكم تشوفوا في الصورة، ونبدو نزيدو في الفرينة بالتدريج. نديرو الكاس الاول ونخلطو ونبدو نزيدو غير بالكاس حتى تتلملك العجينة. هي مهم تجي عجينه خفيفة، ما تقصحيهاش بزاف وما تنشفيهاش باش الكاطو يجيك هشيش وخفيف ومشقق. هي لو كانت تنشفيها بزاف غادي يجيك قاصح كيما راكم تشوفوا في الصورة. نقعد نزيد في الفرينة غير بشوية. هنا نقلع ال fouet نستعمل يديا. وقرصه الملح، ما تنسوش قرصة الملح. سبحان الله، انا في كاطويا toujours نزيد ديك القرصه تاع الملح، نحسها كي شغل تعطي goût ما شاء الله، نقص شوية ديك الحلاوة. وما ننسوش la levure chimique، هنا عندي 2 زيدوهم مع الفرينة. كيما راكم تشوفوا هنا العجينة تلمت لي، تجي عجينه رطبه ما شاء الله. وروحي لل plan de travail تاعك، حليها وطبعيها الطابع كيما تبغي. هنا انا حليتها واحد 1 سنتيمتر et demi، ماشي خشينه وماشي رقيقه، نبغيها انا moyenne كيما هاك. بغيش الحبة تجي كبيرة بزاف خشينه وما نبغيهاش تجي رقيقه، انا نبغيها moyenne. وروحي ديريهم في ال plat تاعك تاع الكوشة ودهنيهم بالصفار البيض كيما راكم تشوفوا. هنا راني ندهن فيهم كاع ونروح نزيد ال vermicelle. ديري vermicelle من الفوق، كملي كاع الحبات كيما راكي تشوفي اختي. هذه وصفه سهلة وديريها بالخف، même pas انا شدت معايا même pas نص ساعة، خدمتها وطيبتها ما شاء الله بالخف باش تحطيها مع القهوة تاع العشية. كيما راكي تشوفي اختي دخلتها هنا للكوشه، شعلي لها من التحت، كي تشوفيها بدات تحمر عاودي شعلي لها من الفوق. واللي عندها four ventilé كيما هذا تاعي عسيها parce que بالخف غادي تحمر لك باش ما تجيكش يابسة وقاصحه. هذه هي، هذا هو باش نتفكروا شوية الكاطو تاع جداتنا اللي كديرهم لنا بكري وامهاتنا. هي ما كاش كيما الكاطو تاع بكري، مهما كان الكاطو تاع دروك اللي رانا نخدمو فيه ونولوا للاصل ما شاء الله، يبقى هذا المفضل عند كاع العائلات الجزائرية و même الاولاد راهم يحبوه دروك. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم والفيديو كان واضح. هذه هي خواتاتي، نتمنى لكم فرجه ممتعة وتهلاو في رواحكم. الى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، وما تنسوش خواتاتي تعاونوني بال j'aime والاشتراك باش نزيدو نتشجعوا ونواصلوا في هذا المشوار. شكرا خواتاتي، مع السلامة.